الشهادتين. لغة، لغة سهل سهل، لغة لغة. الهدف نتاعنا من هذا اننا نقربوا المواطن من الفئة هذه اللي هي الصم البكم، وخاصة في المجال تاع التكوين المهني، مادام الاطفال تاعنا ولا الفئة هذه راهي تدير تربصات في المراكز تاعهم باش نسهلوا لهم la communication بين المؤطرين والفئة هذه، الاطفال الصم البكم.